ساري البرق أبلغ من بمكة من قومي بأني قرير العين مودود. زيارة نفحات الله تغمرها لها من الله توفيق وتسديد. أقوم في الروضة الغناء مبتهجا عن يميني ومن حول العناقيد. في ظل حجرة صدق زانها قمر تضيء عنه الليالي البيض والسود. وفوقها القبة الخضراء مشرقة له بروحي وفي قلبي مواجيد. وقد نزلنا بباب العنبرية في دار لها فوق متن الشمس تشيد. والعنبرية باب المصطفى وأنا أرجو وآمل أن تأتي المقاليد حتى أكون أمينا عند حضرته ولي بذلك توظيف وتقليد. يا